Coucou mes amours. كتبت لكم love اليوم على مريم اخذ نحبكم. مرحبا بكم في ال chaîne YouTube نتاعي. نحب نقول لكم merci beaucoup على ال messages اللي بعثتوهم لي، ونعرف اللي انا je معناتها ما عادش نتكلم برشا وما عادش تشوفوني في les vidéos نتاعي. Donc voilà, puisque vous avez demandé اللي انا باش نرجع نتكلم، bah انا رجعت نتكلم. OK, surtout la recette نتاع اليوم. La recette نتاع اليوم يلزمني نتكلم فيها خاطرهم الملاوي فيهم des détails واحد لازم يعرفهم. C'est pas une question de recette. تنجم تعملها كلها ملاوي، excusez-moi، كلها سميد كلها فرينه، شطر سميد شطر فرينه، c'est pas ça معناها. Le détail هي le repos، فما beaucoup de choses. Donc اليوم باش نعطيها حقها cette vidéo. اذا كان تبعوا معايا pas à pas la recette وكعبة الملاوي باش تجيكم exactement كيما تحبوها من الضربة الاولى. المهم تبعوني مليح مليح، وسعوا بالكم شوية شويه. الفيديو نتاع اليوم اطول من les vidéos الاخرين. ديما مثلا نعمل des vidéos de 3 minutes، 2 minutes، 1 minute، هذه اطول شويه. Donc تابعوا معايا et vous n'allez pas le regretter. Ok, allez-y, on va regarder. Pour les ingrédients، باش نتحقوا ملح، مغرفه صغيرة ملح، mais bon ليلم، la semoule et de l'huile. اول حاجة باش نحطوا la semoule. انا هنا اخترت une semoule extra fine. حطوا عليهم الملح، خلطوهم شوية ومن بعد الماء. ماذا بيكم دافي كان الدنيا باردة، sinon الماء normal كان في الصيف. تبداو تخلطوا بشوية بشويه، ما تصبوهش d'un coup على خاطر يلزم la semoule تبدا تشرب بالكعبة بالكعبه. كي تفجعهم وتحطهم d'un seul coup ما باش يشدوا في بعضهم les grains de semoule، ما همش باش يتحلوا. Voilà, donc تلمها كعبوره هكايا ما فيها شيء وتغطيها وتخليها au moins 2 heures. كان تحب تخليها اكثر bien sûr، قد ما تخليها قد ما خير. Au bout de 2 heures تبدا تحسها هكا ارتاحت شويه، باش تحط تخدمها. كانك عندك ماكينة تخدمها 10 minutes، sinon تخدمها 20 minutes avec les mains. راهو مش لازم تخدمها d'un seul coup كانك معناتها بيديك، فهمت؟ تحطها تخدم وترتاح. بالماكينه كيفاش انا قلبتها، لازم تقلبها كل 2 3 minutes باش اللوطاني الفوق والفوقاني اللوطا. Bon، انا ظهرت ياسر يابسه، donc زدتها مغرفه ماء كهو، مغرفه باش تجي ياسر محلوله. Voilà, donc غزر بدات تعمل في l'élasticité. Donc هذاك اش نحبو حنا، نحبوها تولي élastique. Donc حنا on est en train de créer le gluten، donc اللي خليها تتجبد هكا. Voilà, au bout de 2 heures ارتاحت، نعاودو نفس الحكايه، 10 minutes بالماكينه، 20 minutes باليدين. كانكم باش تخدموا بيديكم ما تقطعوهاش بالكف نتاع la main، plutôt حطوا على الرخامه وبداو بال poignet، تخش عليكم تعطيوها في بونيه. Voilà، تبدا بشوية بشويه. هوني تو باش نبدا نقسمهم كعابر كعابر. انا هوني la quantité اللي عندي 500 grammes de semoule عملت لي 10 كعبات ملاوي. Donc خليهم يزيدوا يرتاحوا. هنا ريتوني حطيت papier cuisson هذاك، c'est une astuce. Bon، الحق ما كنتش نستعملها قبل، لقيتها على الانترنت، donc juste حطيتها هوني في الفيديو باش نوريكم. اذا كان c'est la première fois وتحبوهم كلهم يجيو قد قد، تحطوا ال papier cuisson هذاك باش من بعد يجيوكم الكلهم فرد منظر فرد كبر. Sinon تستعملوا directement على الرخامه، هو على الرخامه اسهل باش كي تجبد تجي معاك، خاطر في papier ساعات يلصق le papier cuisson. او تبدا تجبد لي، ما تخافوش منها، راه تولي ساهله كان تخليوها تخمر بالقدا، معناتها ترتاح بالقدا، وكان تخليوها وكان تخدموها بالقدا بالقدا تجيكم كيما هكا. او كل مرة نحط زيت بين الطبقة والطبقه. كل ما تثني تحط شوية زيت وتثني الثانية الاخرى باش كل طبقه وطبقه يبدا فما زيت، باش من بعد زيد حتى هي في ساعتي وتجي كل ورقة وحدها. Voilà, donc هنا باش نهزها. حطيت رشيت شوية زيت على المقله نتاعي. كان عندكم الطاجين الرزين هو تجي احسن. Voilà، توا le secret c'est que لازم كل يوم كل مرة تقلب وتعاود، تقلب وتعاود تقلب، ما تخليهاش تحمر، لازم تطيب الساعة هي، خاطر كان تحمر البقايا هذوكم ال marron شوية من برا، هذوكم هما اللي يابسين. احنا ما نحبوهمش، توا نحبوها تطيب تبدا تتنفخ، surtout كتنفخت معناتها تعرفها اللي قاعدين يطيبوا معناتها الورق الدخلاني. Voilà, donc هكايا. Mais j'espère que قاعدة نفسر بالقدا. كان ما فسرت لكمش مليح ولا كان عندكم d'autres questions، متنساوش تخليولي dans les commentaires. وكانكم جدد في la chaîne، ماذا بيا كان تعملوا inscription، comme ça vous allez voir d'autres recettes. اغزر هنا يا ريت هكا بدات تطيب مليح. Du coup باش نخليها توا تحمر مشيرتين، اما ما تخليهاش تحمر برشا. ها هي طابت، donc là c'est bon، امورها واضحه كتريه وطايبه ونخرجوها. Voilà à quoi doit ressembler donc الملاوي، مورقين من داخل طايبين، كل كعبه تجي وحدها. كان vous voulez les conserver تخليوهم بال papier sulfurisé ويقعدوا حتى من غدوه، المهم تخليهم يشموا الهواء. Donc voilà, j'espère que vous avez aimé la vidéo. ما تنسوش تعملوا لي thumbs up كان عجبتكم. Donc aimez la vidéo، اعملوا طلع على les autres vidéos اللي عندي. Abonnez-vous à la chaîne quand vous n'êtes pas abonné. J'espère vous voir dans une prochaine vidéo. Merci.